مساء الخير عليكم، أزول فلاون، مرحبا يسونا على la chaîne la maman et la fille. الساقي بغا كنت الفيديو جديد. الساقي نخدم الروتين، روتين الصباحي. نواليد نخدم شي طوح ال ménage. الساقي ثاني خسر الحال، donc السيقار شي طوح les escaliers كاع. ومن بعد دنوالي une recette des gâteaux. الساقي نخدم les gâteaux النعناع. نزري غديني مثل شفت كي كذا les gâteaux كاين النعناع، mais vraiment c'est très très bon، ça change des gâteaux ني نولفنت تيثنت. قلت لكم اليوم نديروا روتين صباحي تاع شوية تاع الشغل، voilà. ومن بعد نديرو des gâteaux، نديرو حلويات بالنعناع يكونوا من اروع ما يكونوا، vraiment un goût formidable. على بالي تقولوا واش هاد الحلويات بالنعناع، سيوها ما تندموش، vraiment c'est très bon et ça change، تبدلوا شوية. بصح حبيت نقول لكم مقبل ما نبداو هذا الفيديو، راني نتعطل شوية عليكم هاد الايامات parce que راني en plein déménagement تاع ال magasin تاعي. donc مشيت كنت عقلية تعطيل شي طوحو السنة كي كنت نخدم les vidéos parce que عقلية déménager، c'est pour ça وساغ الوقت نخدم les vidéos، mais وتعطيل غير ان شاء الله ادنوغال الحماس. قلت لكم راني déménager، c'est pour ça راني ما نديرلكمش بزاف تاع الفيديوهات، بصح راني قريب نولي لكم بالحماس. اذا حبيت برك نعاود نقول لكم على هذيك l'adresse تاع هذاك السوق، parce que بزاف راهم يبعثوا لي وين جاية. donc حبيت نقول لكم راهي en face تاع l'école primaire تاع بوجيما و à côté تاع la maison des jeunes، voilà. نا كنت دفا كان كنت دعاودا entre parenthèses، كان فيغا كنت دينا parce que خير لا يديتشي انا قانت اندا exactement كلا السوق كاع. donc كنت ديني غثان en face l'école primaire بوجيما، à côté la maison des jeunes، voilà. اذا نولوا الحلوة تاعنا. قلت لكم اليوم نديرو حلوة بالنعناع. النعناع زرا خلا غير يوهم سيني شو الحلوة النعناع، mais تزرام تدس لكوينس the top the top في حدايا شكيت. Donc كنخدم شي طحن النعناع، هاد ندم شريفه راون النعناع. اثنار دخلو روبو ياكيا انا نو 100 غرام سكر اثناء. donc قلت لكم نديرو شوية تاع النعناع ومن بعد نزيدو 100 غرام تاع السكر، voilà. اللي عندها ال mixeur تديرو بال mixeur خير، sinon ديرو بالغوبو. نا كنت تاني سانا mixeur تخدم سو mixeur خير، sinon تخدم sinon ثين من سعارة تخدم سو le robot. ماشي كنخدم كيني parce que كيني يرزي وسنقي عندني كارزو mixeur نينو، donc انا ما غدويض ما انا معليش غادي نخدم سو روبو ياكيا. donc سخلطا السكر نيا كود النعناع نيا، voilà. اتسنى ثورة ثمللت، voilà. اسرنوغ ذاكي اسرنوغ 100 غرام la margarine. قلت لكم راني درت 100 غرام تاع السكر، شوية تاع النعناع وبيضه كاملة، نزيدو 100 غرام تاع la margarine. هذه الحلوة تجي خفيفة هايلة وما عندهاش بزاف تاع les ingrédients. نها كنت داس تخفيفا تداس شكيت دقيقة كنا كتتوجدم ثما يدو الساعة مثلا كي كاس في la dernière minute. Voilà. الساعة خلا كل المصروف والساعة ذا خلا ال décor، parce que الديكور ني شو نتا ذاز الحلوة elle est simple، ما عندهاش بزاف تاع الديكور. Voilà. ني كنت داكي ثورة سانوغ شي طوح la vanille، وهنا نزيد لها شوية تاع la vanille ونخلط كلش بهذا بالروبو ولا بال mixeur، voilà. ومن بعد نحي هذا الخليط، نحيه dans un récipient. نا كنت ادنكس الخليطه كي نحيه الطبسي. Voilà، انا دوكا نحي كاع هذو، نكسوك وكذا كذا ينوث نتحويجي راه. ودوك نزيدو الفارينه. Voilà، نقيس بهذا الكاس 200 غرام تاع الفارينه. Voilà، نقيس الفارينه تاعي وندير 200 غرام. نا كنت اذقس الفارينه ثورة ادخل 200 غرام تيني يسعان الميزان 200 غرام، تينو نسعى الميزان اددمر كاس مقران اتشر اذي لي bombé الفارينه. ذاكي هذا نوغ ال vermicelle ني الشوكولا، هذا السمير غير الخليط ني قلت لكم. هنايا نزيد شوية تاع ال vermicelle تاع الشوكولا، نزيدو لهداك الخليط ونخلط toujours. من بعد نوجد في الفارينه تاعي، ندير 200 غرام تاع الفارينه ودوكا نزيدها لهذا الخليط ونزيدو كيس من خميره كيميائية. نا كنت دمانا نسخلط 200 غرام الفارينه نيا الخليط كاع اسنانو يوث la levure chimique. Voilà، انسخلط كلش، انروي كلش. وهنا نستعمل يدي خير، voilà، باش نقدر نتحكم على هذ العجينة. نا كنت داكي غنستخدم غير خير فاسنيو، هذيك ثاغنجيتني غنستخدم غير فاسنيو، ولكن هذه زميره الزرع اندا راه حبسه. Voilà، كذا كي بوي سوا سوا 200 غرام الفرينة. كون مثيا ça dépend الفرينة على داغم مثتس نخاطي مانا نكيني قليني غا كنت d'à peu près 200 غرام يثبوي. ناخذ شوية تاع الزيت باش ندهن شوية يديا بيهم. نا كنت دد مارشي طوح الزيت الذهنه غسيسي فاسنيو. ها انا نثيو قلت لكم الا حبيتو ديروها مدورة ديروها مدورة ثاني، même مدورة تكون مليحة. بصح la dernière fois درت لكم حلويات مدورة بال moule، اللي حبت ديرها بال moule ديرها، sinon ديروها كيما انا، même هكا تجي هايلة. هايليك سقموها برك هكا بيدكم، عينكم هي ميزانكم في la pâte. À chaque fois دهن هكا يدي. Voilà، بريك الميزان تيارس اكسس. تقدروا تاخذوا هكا شوية من هاد la pâte هكا، ديروها هكا comme des boudins. ها voilà، هكا هكا باش يجيوكم كاع كيف كيف. Voilà، راني عطيت لكم افكار. Voilà، انا نسيي نعطي لهم la forme كيما هذيك اللي بديتها بيدي. Voilà، ونقطعهم. نجيب voilà، نجيب هكا موس ونقطعهم هكا. Voilà voilà، هكا باش يجيو كاع كيف كيف. ها هايلك كيما حبيتو ديروا. راني عطيت لكم افكار كيفاش تقدروا تقطعوها. ودوكا نديروهم يطيبوا. وهنايا دوكا ناخذ شوية تاع كاوكاو ونزيدو لهذا الكاوكاو شوية تاع confiture، نديروه كديكور. Donc قلت لكم نديرو ديكور ساهل وماهل. نديرو شوية تاع كاوكاو ونزيدو شوية تاع confiture، وناخذو هذيك الحلوة ونديرو هذاك الخليط تاع كاوكاو و confiture au milieu. Voilà، نا كنت ادي صباح الديكور كينس ده سهلان، très facile ويسهل، très facile et économique en même temps. ني كنت هذا الخليط نين كاوكاو confiture خدمة خصيص تزيين بسيط. ودوكا نزيدو شوية، نص نديرهم بكاوكاو ب confiture، والنص الاخر نزيد لهذاك كاوكاو confiture شوية تاع le colorant alimentaire vert. Voilà، نخلطو لهذاك الخليط تاع كاوكاو confiture، نخلطوه bien. ها كما راكم تشوفوا هذا نخلط ال colorant alimentaire vert، نخلطوه لهداك الخليط تاع كاوكاو confiture. Voilà، باش نديرو النص بهذا la couleur والنص الاخر نديروهم simple بالكاوكاو برك وبال confiture. ني غا كنت دس نخدم الديكور très simple très économique. يو نخدم كنس كاوكاو confiture ويض نخدم شي طوح ال colorant alimentaire vert. Voilà، ومن بعد vers la fin امشي كتوالي مثل شي طوح طواقثين النعناع. قلت لكم ومن بعد نديكوريوهم بشوية تاع النعناع. Voilà، كيما راكم تشوفوا دوكا النص راني درت كاوكاو وال confiture، والنص الاخر زدت لهداك الخليط تاع كاوكاو شوية تاع ال colorant alimentaire vert، وفي هادوك الطرف درت شوية تاع confiture و la noix de coco. Voilà، قلت لكم ني غا كنت خدم غسل ديكور ني ديت نصفا كاوكاو كذ confiture، ومن بعد ريف نيو كلي ديكوريغت شي طوح confiture اكوذ la noix de coco. Voilà، ان شاء الله عجبتكم هاد الوصفة تاع اليوم تاع النعناع. دوك نقسم لكم وحده وتشوفوها كيفاش تجي. شوفوا كيفاش راهي هشيشه، خفيفة وسهلة التحضير وبدون طابع. Voilà، ان شاء الله عجبتكم هاد الحلوة تاع اليوم. شوفوا هادوك ال vermicelles كيفاش يبانوا، ال vermicelles تاع الشوكولا كيفاش يبانوا. اذا ان شاء الله عجبتكم، جربوها ما تندموش. C'est un goût exceptionnel، ça change. اذا ما تنسونيش abonnez-vous، likez، commentez وفعلوا الجرس لكي يصلكم كل جديد. جيخ كنتي لهنا ذا الخير، خليتكم على خير، يا la vidéo prochaine ان شاء الله. Bye bye.